الكريم، وقفتنا القادمة مع الشاعر عبد الرحمن بن سويد القحطاني، فليتفضل. مساكم الله بالخير جميع. باسمي واسم قبائل آل شبوه الجحادر قحطان أبارك الأخي الشيخ الشاعر عبد الله بن منور العازمي زواجه، وأقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهم في خير. مشاركة عن واجب الطيب محم متعذرين، الطيب أدرى خاطره وحايله، ويلا عساكم كل ابوكم طيبين يا أهل الحفل واللي تعنا جايله. ويا هاجسي ينقل فرايد والثمين، مالك عذر في الحفل ذا ومثايله، عادتك ترقى الطايله في كل حين، والشعر عطيك زاله ومثايله. اقطع نهر واسبح بحر والله يعين، وحيد معبد غيره وشكايله. ويا الكوكب الدري ويا الدر الدفين، ويا خاتم سلامان من اللي شايله، والحق نور وديننا نور مبين، والوقت ما حد زائض من دوايله. ويا اللي تحب الصدق ذا العلم اليقين، اعلم بأن دنياك هذه زايله. وعنيت تقدير الرجال الطيبين، وعنيت تقدير الرجال الطيبين، وللي ملكني بطيبه وجمايله. سلام سلم وعرف منهجنا ودين، سلام صادق من ضميري قايله. اعداد براقن من المنشر دين، ليله يلوح وكل عين تخايله، وسط قنيف ماطره بالله مكين، وامطر وصارت الارض منه سايله. عنيت تقدير الرجال الطيبين، وللي ملكني بطيبه وجماله. عبد الله بن منور خوي من سنين، فيها تشرف وابخر بفعايله. عبد الله بن منور خوي من سنين، فيها تشرف وابخر بفعايله. نادر نوادر من رجال من نادرين، مجده قديم من عصر سلايله. شاعر بني عمه وعظمه ما يلين، يشيب قافي ما حصر فضايله. ولا خير في رجل يسب الغانمين، وكل يعدل مازنه وكايله. ويا لاد عازم والنعم ومجملين، رؤوس الرجال معدلين المايله. أنتم هل الوقفات قوم صاملين، وما أقول هرج إلا معي دلايله. على دروب العز دايم صامدين، ويكرمون الضيف بطيب حايله. في حزة الميقاف دايم حاضرين، قوم تطول الكايده والطايله. أنتم رجال في الشدائد ثابتين، وقسومكم في المجد من أوايله. ترثة عطاء فخر تعلل، فرقدين ضلع يذري في السنين الجايله. ترثة عطا فخر تعلل، فرقدين ضلع يذري في السنين الجايله. يا أهل الفعول اللي لها القاسيلين، وأهل الكرم عاد الليالي ضايله. العود منكم لاحتمل ما قفرزين، والشبل منكم يابسه بلايله. ونحن بنو قحطان سقم المعتدين، أهل الحمية والفعول الطايله. عليكم زود. ونحن بنو قحطان سقم المعتدين، أهل الحمية والفعول الهايلة. حنا رجال فعلنا متسيدين، وكم قلب خصم تدهر ملايله. قحطان أصل العرمة والله تلين، مفرقة جمع الجموع الهايلة. في ضف ما عليكم زود، في ضف بن هاديك عامل عايلين، وحنا حزامه فلقة والرايلة. وسط الجزيرة بالفعل متسلطنين، والزند يقدح في خشم فتايله. ودون الوطن ناقف وقوف الفاتحين، ومهمنا المحتالة والمتحالة. افطن لها يا الحوثي وخلك في طين، كنق السعودية حشت قبايله. وافطن لها يا الحوثي وخلك في طين، كنق السعودية حشت قبايله. وعن نصرته حاشا محم متخاذلين، واللي مهم منا ركب رحايله. وكل القبايل بالوفا متكاتفين، وكل بذل مجهوده ووسايله. وحنا لها في وقت عسر ووقت لين، حنا لها في صبح ولا قايله. قلته وانا شبوي وربعي شامخين، اهل الحميه والفعول الطايله. وسلامات. وعليكم زود.